مسابقة أعذب النشيد يا رسول الله وقدوتنا. المركز الأول عبد الغفار طاهر. المركز الثاني رضوان الله نسيم. المركز الثالث ذاكر الله منارس. المركز الرابع عدنان رمضان. يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا. يا رسول الله سنحطم قيد مآسينا، وندك حصون أعادينا، ونزمجر وسط أعادينا. يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا. يا رسول الله سنحطم قيد مآسينا، وندك حصون أعادينا، ونزمجر وسط أعادينا. يا رسول الله يا رسول الله. رجل قد جمع الإحسان بالحكمة والصدق زدانا، وبه ظهر الحق وبانا برسول الله برسول الله. يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا. يا رسول الله سنحطم قيد مآسينا، وندك حصون أعادينا، ونزمجر وسط أعادينا. يا رسول الله لا ندري كيف تجرأتم وتماديتم بعداوتنا، لا ندري كيف تطرقتم لرسول الله. شلت أيدي بتماديها، قد حفرت قبرا يحميها، فيما رسمت هادينا ورسول الله ورسول الله. يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا. يا رسول الله سنحطم قيد مآسينا، وندك حصون أعادينا، ونزمجر وسط أعادينا. يا رسول الله وقلوب أبدا لا تنسى، من أصلحها فغدت ترسى، سهما رمحا سيفا قوسا لرسول الله لرسول الله. وقلوب أبدا لا تنسى، وقلوب أبدا لا تنسى، من أصلحها فغدت ترسى، سهما رمحا سيفا قوسا لرسول الله لرسول الله. يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا. يا رسول الله سنحطم قيد مآسينا، وندك حصون أعادينا، ونزمجر وسط أعادينا. يا رسول الله يا غرب اعتبر بماضينا، كندسنا رؤوس أعادينا، وسنمضي اليوم كما غينا لرسول الله لرسول الله. يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا. يا رسول الله سنحطم قيد مآسينا، وندك حصون أعادينا، ونزمجر وسط أعادينا. يا رسول الله يا رسول الله. يا
الله يا رسول الله يا رسول الله وقدوتنا لن ندع القرب يدنسنا لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله سنعظم قيد مآسينا وندق حصول أعالينا ونزمجر وسط أعالينا يا رسول الله. مسابقة أعذب النشيد يا رسول الله وقدوتنا.